يا اسماء، انا بدي نتقرب من بعض اكثر، حابب اعرفك اكثر من هيك. عم فكر فيكي مثل وكاني بعرفك من 100 سنة، مثل وكاني بحبك. فارس حكي كل اللي بقلبه. وعديني انه لو مهما صار مشاكل ما تبعدي عني. يسمع بطلت عارفة كيف لازم تتصرف. اللي صار بينك وبين جدي هالقد بزعل؟ أفية. أنا جاي أخبركم كل شي بعرف. من التنين للجمعة بعد الأخبار على MTV.